ثم ما بين الفوائد اللي غادي تلاحظوا مع هذا الخل هذا، وهو انه غينقص من الحدة ديال الشخير. الناس اللي كيشخروا بالليل مفيد ليهم. المراة الا كانت كتشوف الراجل ديالها محنها بقوة الشخير في الليل، هذه فرصة ديال انه ياخذ هذا النوع ديال الخل. علاش؟ لانه غني بالبوتاسيوم. هذاك البوتاسيوم كيحاول يساهم في ازالة المخاط اللي كاين على المستوى ديال النيف، والمخاط اللي كاين على المستوى ديال دوك la congestion، ولا داك الثقل اللي كاين جهة النيف واللي كاين جهة كاع القصبة الهوائيه، كيحاول يخفها، وكيولي هذاك الشخير كيبدا ينقص ينقص ينقص. وكيفاش يمكن له ياخذ الانسان؟ ياخذ معلقه ديال سميتو ديال هاد ديال الخل مع معلقه ديال الماء بارد، ويخلطهم ويشربهم نص ساعة قبل ما ينعس يوميا، واحد سميتو حتى يحس براسو بانه هذاك الشيء اللي فيه بدا كيمشي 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 كيمشي. ولما يتخلص منه غتلقى بان النسبة ديال الشخير بدات كتنقص بواحد الشكل عجيب وعجيب جدا. اذا سميتو اولا كينقي ليا النيف ديالي، كينقي ليا ما بين النيف والقصبه الهوائية، وكينقي الطريق ديال القصبة الهوائية، وكيحاول يخفف كذلك على الريه هذاك الشيء اللي كيكون كما كيقول داك الاحتقان اللي كيكون على المستوى ديال الريه. ولما كيتحيد الريه ديالي كتحيد منها هذوك المخاط اللي كان السبب ديالو الحليب اللي كناكلوه بطريقة غير معقولة، والخبزيات اللي كناكلوها بطريقة غير معقولة، اللي كتعطينا بواحد الشكل كبير وكبير جدا هذوك دوك les glaires اولا داك المخاط اولا داك، باش نبسطوها للناس، اللي داير بحال الخنونه في الوقيته اللي الانسان كيكحب وكتخرج له داك المخاط من الصدر ديالو، او اللي كيخرج له داك السوائل من النيف ديالو. هذوك كلهم السبب ديالهم والاصل ديالهم الكم الغير معقول ديال الخبز اللي كناكلوه في الحياة اليومية ديالنا. وبالتالي لما كيكون الانسان كياكل بعشوائيه الخبز وكياكل بعشوائيه الحليب والمشتقات ديالو، automatiquement النتيجة غيكون عنده واحد الكم ديال المخاط على المستوى ديال الذات ديالو كبير وكبير جدا. فكل ما تخلصنا منه كل ما غيحس الانسان بواحد الراحة، واحد الاريحيه على المستوى ديال الجهاز التنفسي، وكذلك على المستوى ديال القصبات المؤدية من الجهاز التنفسي الى غاية الانف، وكذلك حتى من.